والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، وبعد يا طلبة العلم. نبدأ إن شاء الله تعالى بحصة النحو. وكنا قبل قد ذكرنا فيما ذكرنا علامات الاسم، فمن يذكرها سريعا لا يسبق الأعجمي العرب ستكون فضيحة. تفضل. الجر والتنوين والنداء والإسناد وأل، 5 علامات بالجر والتنوين والنداء بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند الاسم تمييز قد حصل. فهذه علامات الاسم. ننتقل إلى علامات الفعل. وأما الفعل تعريفا فهو ما دل على معنى في نفسه والزمان جزء منه. ما دل على معنى في نفسه والزمان جزء منه. قولنا دل على معنى في اسمه لأن لأن الحروف ليس المعنى في نفسها، إنما المعنى في ماذا؟ الحرف ما دل على معنى في غيره. أما الفعل فيدل على معنى في ماذا؟ في نفسه. ثانيا والزمان جزء منه، فخرج بذلك الاسم، لأن الاسم ليس الزمان جزءا منه، ولذلك الاسم بلاغة يفيد الثبات والاستقرار. وهنا نكتة: لماذا قال يوسف عليه السلام رب السجن، والمرأة قالت إلا أن يسجن؟ المرأة قالت إلا أن يسجن، هذا فعل يسجن، تريد سجنا لفترة ماذا؟ زمنية، لعل سلاح التركيع والترهيب يصلح معه. أما يوسف فآيسها بقوله رب ماذا؟ يعني كأنه لو كان سجنا أبديا بلا مدة وبلا زمنية فلن أخضع لما تفرضين أولا أعطيك ما تتمنين، فلهذا آيسها بقوله السجن، فجاء بماذا؟ بالاسم. يبقى الفرق بين الاسم والفعل أن الفعل الزمان جزء منه، ولذلك عندنا الأفعال 3 من حيث الزمنية: ماضي ما دل على حدث قبل زمن التكلم، كما لو قلنا الآن صلينا العشاء، صلينا هذا فعل ماضي، لأن هذا الفعل وقع قبل كلامنا، صحيح؟ ومستقبل وهو فعل الأمر، وهو الذي يفيد ماذا؟ الاستقبال، صحيح؟ كما أقول لك أصلي، أو أقول لك صلي العشاء. صلي العشاء يعني بعد زمن تكلم، صحيح؟ يفيد حدثا يقع في المستقبل، واضح؟ أما الفعل المضارع فهو الذي يدل على حدث أثناء زمن التكلم، صحيح؟ كما أقول أو كما تقول الأستاذ يشرح الدرس. متى يشرح؟ أثناء كلامك، واضح؟ يبقى الأفعال 3: فعل ماضي يدل على حدث قبل زمن ماذا؟ التكلم، وفعل أمر يدل على حدث بعد زمن التكلم، وفعل مضارع يدل على حدث أثناء زمن التكلم. سأجيبك إلى ما تقول، أنا أدري ما تسأل عنه، وهو هل الفعل المضارع يفيد الاستقبال؟ ستأتي هذه المسألة. نأتي إلى الفعل المضارع، وهو أول ما نبدأ به من الأفعال 3.
الفعل المضارع هو ما يدل على حدث أثناء زمن التكلم ويبدأ بأحد حروف كلمة أنيت. يبقى الفعل المضارع يبدأ بأحد هذه الحروف الأربعة: أنيت، همزة، النون، الياء، ماذا؟ التاء. فأقول يشرب، تشرب، نشرب، اشرب. صحيح؟ يبقى هذا الفعل المضارع يبدأ بماذا؟ بأحد حروف كلمة ماذا؟ أنيت، ولكن زيادة على ماضي، يعني يصلح للتجرد من هذه الحروف الأربعة. فلو قلت يشرب احذف الياء، شربا، استقام الفعل. صحيح؟ نشرب احذف النون، شربا. تمام؟ تشرب احذف التاء، شربت. تمام؟ يبقى إذن الفعل المضارع يدل على حدث أثناء زمن التكلم ويبدأ بأحد حروف كلمة أنيت زيادة على ماضي، لابد من هذا القيد. لو قلت أكل فعل إيه؟ فعل ماضي. إزاي وهو يبدأ بأحد حروف كلمة أنيت؟ الهمزة هنا بالزائدة، الهمزة هنا أصلية. نحن نريد همزة ماذا؟ زائدة على ماضي، فلذلك أكل فعل إيه؟ ماضي. تمام؟ مع أنه يبدأ بأحد حروف كلمة إيه؟ أنيت. ليه؟ لأن الهمزة ها هنا ماذا؟ زائدة وليست. طيب الفعل المضارع له علامتان: العلامة الأولى السين، والعلامة الثانية سوف. سيقول السفهاء. يبقى الفعل يقول فعل ايه؟ فعل ايه؟ فعل مضارع، لأن دخلت عليه ماذا؟ السين. سوف أستغفر لكم ربي. يبقى أستغفر فعل ايه؟ مضارع، لأن دخلت عليه ماذا؟ يبقى كل فعل دخلت عليه سوف أو دخلت عليه السين فهو فعل ايه؟ مضارع. طب لماذا سمي بالفعل المضارع؟ قيل سمي بالفعل المضارع لسببين. أولا كلمة ضارع يعني شابه. كلمة ضارع يعني ايه؟ لأن الفعل المضارع شابه الاسم، شابه الاسم من جهتين. شابه الاسم في أنه يعرف، مع أن الأصل في الأفعال البناء. الفعل الماضي ما بني أبدا، فعل الأمر ما بني أبدا، لكن فعل المضارع يعرب حين ويبنى إيه؟ فلما كانت له حالتان إعراب وبناء شابه ماذا؟ الاسم، لأن الأصل في الأسماء الإعراب، لكن من الأسماء ما يبنى زي الضمائر. صحيح؟ فبهذا شابه الفعل المضارع الاسم من جهة أنه يعرب إيه؟ ويبنى. وشابه الاسم من جهة أخرى، قلنا لأن الاسم مطلق الزمن فهو الزمن. الفعل المضارع يفيد زمنين: زمن الحال وزمن الايه؟ الاستقبال. سوف أستغفر، يستغفر فين؟ في المستقبل. سيقول السفهاء متى؟ في المستقبل. يبقى إذن عندنا الآن في الفعل المضارع 4 مسائل. المسألة الأولى: لماذا سمي الفعل المضارع بالفعل المضارع؟ نقول ضارع يعني شابه، لأنه شابه الاسم من جهتين: أنه يعرب ويبنى كما الأسماء فيها معرب ومبني، وأنه يفيد زمنين: زمن الحال وزمن استقبال. وكذلك الأسماء تفيد الأزمنة مطلق الزمن. ثانيا: ما هي العلامات التي يتميز بها الفعل المضارع عن سائر الأفعال؟ هما علامتان: سين وماذا؟ وسوف. مثل قوله تعالى: سيقول
السفهاء. قوله تعالى سوف أستغفر لكم ربكم. طيب المسألة الثالثة عرف الفعل المضارع. يبقى ما دل على حدث أثناء زمن تكلم ويبدأ بأحد حروف كلمة أنيت زيادة على ماضي. واضح؟ ولذلك إن قيل لك أكل فعل لماذا ماضي مع أنه يبدأ بأحد حروف كلمة أنيت؟ لأن الهمزة هنا أصلية وليست زائدة. واضح؟ وليست إيه؟ زائدة. طيب يبقى هذه المسألة رقم كم؟ المسألة الثالثة في الفعل الإيه؟ في الفعل المضارع. المسألة الرابعة التي معنا أن الأفعال من حيث الزمنية ماذا؟ ثلاثة. الماضي ما دل على حدث قبل زمن التكلم، والأمر وهو ما يدل على حدث بعد زمن التكلم. ممكن نقول أن فعل الأمر يفيد الطلب. فعل الأمر يفيد الايه؟ أحيانا الفعل المضارع قد يأتي لإفادة الطلب. مثاله والوالدات يرضعن، هذا طلب. تزرعون 7 سنين، هذا طلب. لكن الأصل أن الفعل المضارع لا يفيد الايه؟ لا يفيد الطلب، إنما الفعل الأمر هو الذي يفيد الايه؟ طلب. نقول لك كل، هذا طلب. ذاكر، هذا طلب. واضح يا طلبة العلم؟ عندك مشكلة في هذه المسائل الأربعة؟ ها؟ عندك مشكلة؟ ها؟ أنت بعد جديد. واعلم أن هذا العلم خاصة من دون العلوم مسائله ماذا؟ يترتب بعضها على، ففهم المقدمات يترتب عليه فهم ماذا؟ المسائل فيما بعد وما ينبني عليه. صحيح؟ الله المستعان.